مرحبا بكم، تبارك الله عليكم. الاخ جيتي من فرنسا ياك؟ Yeah. قبلتي علينا، الله يحفظك، مرحبا بك. او على راس العين، بالعكس، انت اللي قبلت علينا ماشي احنا اللي قبلنا شكرا عليك. بزاف، الله يحفظك. دخلوا عندي، مرحبا بكم. Bonjour. مرحبا بكم. قول لي اخويا تقييم العطور زياد، عافاك ما تكثرش بزاف لان تيتفرجوا فينا ناس وكيعرفوا البارفان، ناس في الخارج ما تكبرش بيا بزاف، ما تنفخنيش بزاف، فهمتي؟ قول غير داكشي اللي عشتيه، داكشي اللي عشتيه. الصراحة هو عطر impeccable، rien à dire، يعني similaire، ما كاينش فرق ما بين l'original بالنسبة لي انا. شحال من رشه رشيت لك دابا من قبيلة وتدخل بعدا في المحل وعلى برا؟ حسيتي براسك تخنقتي؟ حسيتي براسك درت لك شي شقيقه، دار لك شي زيت؟ كنتخنقنا وكنمشينا. هادشي راه مهم. عرفتي شحال من رشه كنرش؟ راه الحمد لله. لا لا الله، تبارك الله، هادشي. والبارفان دابا في يديك من قبيلة مادام كتقول لي البارفان هذا حمقني بزاف، هذا شويه، لان العطور اذواق، ماشي شوية في ال qualité ولا لا، الاذواق. كتحسي بالبارفان غادي باقي غادي معاك، ما كتحسيش به صافي راه bye bye؟ لا لا، مازال. مازال، الحمد لله. واخا راه دابا بقيتي معايا شي نص ساعة ولا ياك؟ نص ساعة والبارفان باقي الجمالية ديالو، راه الحمد لله. ماشي مازال في يدينا ماشي. نهار كبير. شنو تقول لخوتك المغاربة باش ما نطولش عليك؟ الشباب اللي في فرنسا، فرنسا ياك؟ Alors, pour tous ceux qui viendront sur Casablanca et qui veulent du parfum, venez chez Ziad. Franchement, vous ne serez pas déçus. Le parfum qualité-prix, il est nickel. La tenue pour le moment, elle est nickel parce que je l'ai vu tout à l'heure. Ouais, ça Et tient, le ça tient personnel, vraiment. il est impeccable. الله يرحم والديك. بارك الله في السيد. الله يرحم والديك. On devrait en avoir un peu plus des gens comme ça dans plusieurs domaines. Ça fera du bien à notre pays et à notre réputation. الله يرحم والديك. هاد الناس هادو clients ديالنا، شافونا حتى هما بحالكم، داروا الشهادة ديالهم حتى هما بحالكم، تيبغوا كيما غادي ديروا الشهادة ديالكم. واحد المسالة اللي زوينة في هاد الشيء، هاد الوجوه هادو صراحة ما خصهمش يبانوا بحال هاد ال magasin ديال 30 درهم، خصهم يبانوا ديال 1000، 1200، 3000، 4000 باش تعطى القيمه. ولكن دابا فين كاينه هي ماشي مشكل، حنا ديما كنحقروا الثمن. ملي كتسمع 30 درهم، 40 درهم كتحقر، ولكن ما كتعرفش الخلفية علاش زياد بالضبط. حيت انا الحمد لله بيا 20 صغري، نقدر بارفان دابا نبيعو لك انا 1000 درهم، هذا يدخل عندي نبيعو لي 1000 درهم. تقول لي لا، كيفاش بارفان ديال 4000 نبيعو لك 1000 درهم؟ انت تقول لي علاش؟ شكون انت؟ انا زياد، بيع شراي، نجيب لك حاجة زوينة وكنفرح بك. انا لا مشيت في واحد concept واحد اخر من واحد الشركات كبار اللي كيدخلوا الدرهم، درهم صغير تيعرفوه وتيخدموا مع اللي لاباس عليه والفقير، درهم تتولي مليار وجوج. لا، كلامك على صواب، يعني كلامك 100%. بالنسبة ل 1000 درهم ولا 30 درهم، la qualité pour moi elle est là، الحمد لله. Après اللي بغى يمشي يشري فيها مثلا، اللي بغى يجي يشري 1000 درهم يشري بها شحال من عطر عندك هنايا ويتفرح ويتفرح. انا تنقول لهم، انا نقول لهم كنا غير غير درقوا القريعه ياك، درقوا لا، ما القريعه. ندرقهاش انا، القرعة هذه نحطها عندي فوق البلاصة ودابا محطوطة هذه، واللي جا عندي يقول لك ما الله يكثر عليك. علاش ندرق؟ حاشا. الله يحفظك. بالعكس، هذه مسخر بها على ارماني ولا شي حاجة. الله يكثر. علاش؟ انت سميتك زياد الله يحفظك. وديالنا. الله يحفظك. كنشهدوا انا وياك. الله يرحم والديك. علاش انا ما نحسب؟ بالعكس، انا نفتخر بالقرعة ديالي، القرعة هذيك ان شاء الله نحطها هكا واللي جا نقول له هذه مع السي زياد. الله يرحم والدين وشكرا لكم، سامحونا الا كان شي حاجة ماشي. Venez, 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 venez. Merci. Vous serez pas déçus. كي جاك البارفان ديالنا انت بعدا؟